اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا ومن أهلنا ومن أموالنا ومن الماء البارد على الظمأ يا رب العالمين. اللهم نزه قلوبنا عن التعلق بمن دونك، واجعلنا من قوم تحبهم ويحبونك، واجعلنا من قوم تحبهم ويحبونك، واجعلنا من قوم تحبهم ويحبونك. اللهم ما رزقتنا مما نحب فاجعله قوة لنا فيما تحب، وما زويت عنا مما نحب فاجعله قوة لنا، فاجعله فراغا لنا فيما تحب. اللهم اجعل قلوبنا مقبلة عليه زيادة على مسؤوله، المنان على التائب بصفحه وقبوله. الحمد لله حمدا لا ينقضي أولاه ولا ينفد أخراه. الحمد لله الذي زينت بحمده الأفواه وخضعت لعظمته الجباه. الحمد لله حمدا يزكو جديده ولا يحصى عديده. الحمد لله وما نقضي بالحمد حقا، والشكر لله ولم يزل للشكر مستحقا. الحمد لله المالك للرقاب كلها رقا، كون الأشياء وأحكمها خلقا، وفتق السماء والأرض وكانتا رتقا، وقسم العباد فأسعد وأشقى. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا. الحمد لله حمدا دائما لا ينفد أبدا. الحمد لله حمدا لا ينتهي مددا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله خالق كل موجود ومفيد الخير والجود على كل قاص من خلقه ودان. الحمد لله على ما أسال من وابل الآلاء، وأزال من وبيل اللأواء، وأسبل من جميل الغطاء، وأمال علينا من كفيل الإحسان. الحمد لله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله المتوحد بالألوهية والبقاء والعز والكبرياء. وسبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الجبار الذي لا يرام، العزيز الذي لا يضام، القيوم الذي لا ينام. ما قام مخلوق بحقه، المغني بفضله على جميع خلقه. سبحان من خضعت له الرقاب، سبحان من ذلت لجبروته الصعاب، سبحان من لانت لقدرته الشدائد الصلاب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. وصدق الله ذو العظمة والجلال، صدق الله الكبير المتعال، صدق من تقدس عن الأشباه والأمثال وجل عن الفناء والزوال، صدق من لم يزل جليلا، صدق من حسبنا به كفيلا. ومن أصدق من الله قيلا، ومن أصدق من الله حديثا. وصلى الله وسلم على نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد، عبد الله ورسوله ونبيه وصفيه ووليه ونجيه ورضيه وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد الذي أرشدنا إليك ودلنا عليك وهدانا إليك. نشهد بين يديك أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حقا
وجاهد في الله حق جهاده. اللهم صل على نبينا محمد ما تحركت الألسن والشفاء. اللهم صل عليه من فلق صبح وأشرق ضياء. اللهم صل على نبينا محمد أشرف الورى وأعلى البرية جاها. اللهم صل عليه صلاة لا تتناهى. اللهم صل عليه صلاة يعم الكون سناها وطيب شداها. اللهم صل عليه وعلى آله وذريته وأزواجه الطاهرات وصحابته الأنجم الزاهرات صلوات متضاعفات دائمات باقيات زاكيات إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة. اللهم لك الحمد على تتابع إحسانك وترادف امتنانك، ولك الحمد على ما يسرته من صيام رمضان وقيامه وتلاوة كتابك العزيز الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وبينت برهانه، وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وبيدها حلالا محكم البيان ظاهر البرهان محروس من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات الخلود. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه ويتلوه حق تلاوته. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اهدنا لأخلاق القرآن اللهم اهدنا لأخلاق القرآن. اللهم أدبنا بأدب القرآن. اللهم ارزقنا بركة القرآن وفهم القرآن ونور القرآن وهدى القرآن وأغننا بالقرآن واكفنا بالقرآن واهدنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن واجمعنا بالقرآن وانفعنا بالقرآن وارفعنا بالقرآن ونور بصائرنا وأبصارنا. اللهم نور بصائرنا وأبصارنا بالقرآن يا كريم يا منان. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولأسقامنا دواء. اللهم ألبسنا به الحلل، اللهم أسكننا به الظلل، اللهم أسبغ علينا به النعم، اللهم ادفع عنا به النقم، اللهم اجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند النعماء من الشاكرين وعند البلاء من الصابرين، ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين. اللهم لا تجعل القرآن بنا ناحينا ولا الصراط بنا زائنا ولا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عنا معرضا ولا موليا، واجعله لنا شافعا مشفعا واجعله لنا شافعا مشفعا واجعله لنا شافعا مشفعا وأوردنا حوضه واسقنا بكأسه مشربا هنيا سائغا رويا لا نظمأ بعده أبدا يا رب العالمين.
العالمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا أنت تفعل ما تشاء وتحكم ما تريد. لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء والعبيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك ما عبدناك حق عبادتك ولا قدرناك حق قدرك ولا شكرناك حق شكرك. أمرتنا فلم نأتمر ونهيتنا فلم ننزجر ووعدتنا فلم نعتمر. اللهم لا براءة لنا من ذنب فنعتذر، اللهم لا براءة لنا من ذنب فنعتذر، ولكننا أهل ذنب فنستغفر. نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا خطيئاتنا وجهلنا وإسرافنا في أمرنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، علانيتها وسرها. اللهم أنت أحق من عبد وأحق من ذكر وأرأف من ملك وأنصر من ابتغي وأجود من سئل وأكرم من أعطى. أنت الواحد لا شريك لك، أنت الملك لا ضد لك. لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، والحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت والأمر ما قضيت، والخلق خلقك والأمر أمرك والعبد عبدك، وأنت الله لا إله إلا أنت الرؤوف الرحيم. نسألك يا ربنا أن تقبلنا في هذه الليلة أجمعين. اللهم اقبل الصائمين والصائمات، القائمين والقائمين، المتصدقين والمتصدقات، المعتكفين والمعتكفات. اللهم اقبلنا جميعا برحمتك، اللهم ادخلنا الجنة برحمتك، اللهم نجنا من النار بقدرتك يا قاضي الأمور، يا شافي الصدور، يا من تجير بين البحور. نسألك كما تجير بين البحور أن تجيرنا من عذاب السعير ومن فتنة القبور ومن دعوة الثبور. يا عزيز يا غفور يا رب العالمين، يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر. يا حسن التجاوز، يا حسن التجاوز، يا حسن التجاوز، يا عظيم العفو، يا عظيم العفو، يا عظيم العفو، يا واسع المغفرة، يا واسع المغفرة، يا منتهى كل شكوى، يا ربنا، يا خالقنا، يا سيدنا، يا مولانا، يا غاية رغبتنا. نسألك يا الله، نسألك يا الله، نسألك أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وقرابتنا من النار. يا عزيز يا غفار، اللهم كما جمعتنا في مسجد خليلك وحبيبك ونبيك محمد، فاجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة، فاجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة، فاجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم اجمعنا في الجنة بحبيبنا محمد، اللهم اجمعنا في الجنة بحبيبنا محمد وآل حبيبنا محمد وأصحاب حبيبنا محمد وأتباع حبيبنا محمد، بمنك وفضلك وإحسانك وجودك يا أكرم الأكرمين. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأراضين ودرج، والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. اللهم إنا قد حضرنا ختم كتابك وأنخنا مطايانا في جانبك، فلا تطردنا عن جنابك،
فإن تركتنا فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل قبورنا بعد فراق الدنيا من خير منازلنا، وافسح بها ضيق ملاحدنا، وارحم في موقف العرض عليك ذل مقامنا، وثبت على الصراط أقدامنا، ونجنا من كرب يوم القيامة، وبيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. اللهم أسلمنا نفوسنا إليك، ووجهنا وجوهنا إليك، وفوضنا أمورنا إليك، والجأنا ظهورنا إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم بك أسلمنا، اللهم لك أسلمنا، وبك آمنا، وعليك توكلنا، وإليك أنبنا، وإليك حاكمنا. فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أعلنا وما أسررنا، وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ونسألك خير المسألة، وخير الدعاء، وخير النجاح، وخير العمل، وخير الثواب، وخير الحياة، وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا، ونسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه، وأوله وآخره، وظاهره وباطنه، والدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، وتجمع بها شملنا، وتلم بها شعثنا، وترد بها ألفتنا، وتزكي بها نفوسنا، وتصلح بها أعمالنا، وتصلح بها بيوتنا، وتحفظ بها غائبنا، وترفع بها شاهدنا، وتعصمنا بها من مضلات الفتن، وننال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا يسيرا إلا يسرته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا محروما إلا أعطيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا خوفا إلا أزلته، ولا حقا إلا استخلصته، ولا سعرا مضرا بالمسلمين إلا أرخصته، ولا ظالما إلا قصمته وقهرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا حاسدا إلا خيبته، ولا شابا إلا هديته وأعطيته ووفقته وأسعدته ورحمته يا رب العالمين، ولا فتاة إلا سترتها وأسعدتها وزوجتها وهديتها ووفقتها وجبرت خاطرها وحققت آمالها وأزلت آلامها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ولا عدو للإسلام إلا خذلته، اللهم ولا عدو للإسلام إلا خذلته، ولا عدو للكتاب والسنة إلا نصرته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا. اللهم نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وكلمة الحق في الرضا والغضب، والقصد في الغنى والفقر، ونسألك نعيما لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع، ونسألك لذة والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان، واجعلنا هداة مهتدين. اللهم هب لنا صحة لا تلهينا، وغنى لا يطغينا، واغننا بفضلك يا ربنا عمن أغنيته عنا. ونسألك حبك وحب من يحبك، وحب العمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل واصرفها عما سواك إليك يا رب العالمين. نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. نعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلنا، أنت الحي الذي لا يموت، والإنس والجن يموتون. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه، اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه، اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه، ومحوت عنه آثامه، وأصلحت قلبه فاستعد لما أمامه. اللهم اختم لنا شهر رمضان بغفرانك،
اللهم اختم لنا شهر رمضان بغفرانك والعتق من نيرانك. اللهم إنا تولينا صيام شهرنا وقيامه على تقصير منا، اللهم إن كان في سابق علمك أن تجمعنا في مثله فبارك لنا فيه، وإن قضيت بقطع آجالنا وما يحول بيننا وبينه فأحسن الخلافة على باقينا، وأوسع الرحمة على ماضينا، وعمنا جميعا بعفوك وغفرانك، واجعل الموعد أحبوحة جنتك ورضوانك يا رب العالمين. اللهم اجعل شهرنا شاهدا لنا يوم يقوم الأشهاد، اللهم اجعل شهرنا شاهدا لنا يوم يقوم الأشهاد، اللهم اجعله شاهدا لنا بأداء فرضك، ولا تجعلنا ممن تعب واجتهد ولم يرضك. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية وحياة سعيدة يا رب العالمين. اللهم يا واسع الرحمات، يا عظيم الصلات، يا جزيل الهبات، اللهم اغفر للآباء والأمهات، اللهم اغفر للآباء والأمهات، اللهم اغفر للآباء والأمهات، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا، وارحمهم كما ربونا صغارا، وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنهم أكرمونا فأكرمهم، اللهم إنهم أعطونا فأعطهم، اللهم إنهم تجاوزوا عنا فتجاوز عنهم، اللهم إنهم غفروا لنا فاغفر لهم، اللهم عافي أبدانهم، اللهم عافي أبدانهم، اللهم اشف أسقامهم، اللهم ارفع ضراهم، اللهم حقق مناهم واستجب دعاهم يا رب العالمين. يا رب البريات، يا رب البريات، يا سامع الأصوات، يا سامع الأصوات، يا مجيب الدعوات، اللهم إن لنا آباء وأمهات فارقوا هذه الحياة، اللهم اغفر للأموات من الآباء والأمهات، اللهم اغفر للأموات من الآباء والأمهات، اللهم اجعل قبورهم نورا، اللهم اجعل قبورهم نورا، اللهم املاها عليهم سرورا، اللهم من كان منهم مسرورا فزده كرامة وسرورا وحبورا، ومن كان منهم معذبا ملهوفا فبدل حزنه فرحا وسرورا يا رب العالمين. خادم الحرمين الشريفين هذا ابن عبد العزيز، اللهم احفظه بحفظك واكلأه برعايتك وعنايتك ومتعه بالصحة والعافية يا رب العالمين. اللهم واحفظ ولي عهده محمد بن سلمان، اللهم احفظه بحفظك واكلأه برعايتك وعنايتك ومتعه بالصحة والعافية، وسدد آراءه وأقواله وأعماله واجعله هاديا مهديا يا رب العالمين. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين أجمعين لتحكيم شرعك واتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلهم رحمة على رعاياهم وانفع بهم شعوبهم وبلادهم وأوطانهم، وحقق بهم الأمن والإيمان لشعوبهم وبلادهم وأوطانهم يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وإحسانك يا عزيز يا غفار. माशाअल्लाह दोस्तों, आज ख़त्म कुरान थी मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, तो बहुत ज़्यादा रश था, बहुत ज़्यादा भी नमाज़ पढ़ के सब लोग निकल रहे हैं। माशाअल्लाह खूबसूरत नज़ारा आप देख सकते हैं।